فرنسا راهي امنا وهي اللي رباتنا وعطات لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. واش نجموا نعملوا حنايا؟ ابره ما نجموش نعملوها، ولا محراث ولا تراكتور ولا موس. كونوا عاقلين، ما تتبعوش، ما تاخذوش راي هذا الغالطين. فرنسا راهي دولة قوية وعندها جيش وعسكر، ردوا بالكم. لو كان كاش ما يزيد يصير لهنا، العسكر راهم يجيو ويقعدوا هنا في الدواور.